ريحة حرق هذه، منين الريحة؟ لحقي حجية نورية، بيتكم جاي يحترق. نحن الآن مقابل البيت المحروق، بيت حجية نورية. اليوم احنا بيتنا احترق من وراء قنينة الغاز. شنو صار بقنينة الغاز؟ ملينا قنينة الغاز ماي وانفجرت. ليش حطيتوا قنينة الغاز، حطيتوا لها مي؟ لأن أزمة غاز، ماكو غاز بالبلد. وهاي فكرة من تحطون مي بقنينة الغاز؟ ثم هاي أنا فكرت، شفت بيوتيوب يحطون ماي بقنينة الغاز، سويت مثلهم وانفجرت القنينة. يعني يا حجية نورية، هذا مو خوش كلام، مو أي شي باليوتيوب يعرضونه هو صحيح، ففكرة هاي كلش خاطئة، ونحذر المواطنين أن يقلدون حجية نورية. ويلي يا نورية، هسه شنو ظلينا بلا بيت؟ وين راح نروح هسه؟ راح أروح أدور بالشوارع، بلكت اكو بيت للإيجار نأجره ونقعد. كي نورية، وانا همنا راح اروح ادور. الله يساعدك خويا. هلا بيك حجية، شلون أخدمك؟ أريد من عندك تشوف لي بيت للإيجار. تدللين حجية، بالخدمة. هاي نمرية تريد شنو؟ تريد نشوف لها بيت للإيجار؟ خوش، وديها على بيت حجي زوالف. يا حجية، هذا البيت خوش بيت ولقينا لكم اياه، وان شاء الله ترتاحون بيه خوش راحة، بس بيه مشكلة صغيرة هنا. شنو هي؟ ما بيه كهرباء. هذه هي الكهرباء مشرمتها كل يوم مطفية. حجية نورية، اريد شوي، راسي يوجعني، تسوين لنا glass شوي، اريد اشرب، ما يقدر راسي. ماكو لا غاز ولا كهرباء، شلون اسوي لك شوي؟ خوش، خلنا نروح لأم سلمان، بلكت تبيع لي مطال احط عليه القورة شاي. شلونك خي أم سلمان؟ أنا جايبتك من بغداد على مود المطال، ما عندنا لا غاز ولا كهرباء. اي خيي، ولا يهمك، هذا المطال احنا من زمان كنا نسوي مطال ونشعله، نسوي نار ونطبخ عليه. شلون تصنعينه؟ نسوي من الروث مال الهوش، ونحط له تبن ونعجنه ونحطه بالشمس ينشف، ونحطه ونحرقه ويصير، نشعله بالنار ويظل مشعول ونطبخ عليه. خوش، طيني من عنده خلنا ناخذ. الحمد لله دبرنا الغداء، وهذا خوش المطال ما يطلع ريحة.